السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي تكون اول حصه بالنسبه لي سويت دو فونكسيون. هاد لي سويت دو فونكسيون ما نديروش الكور صافي، ما يعني الكور ماشي ما نقولش ماشي مهم، ولكن الكور ماشي صعيب انك تفهم صافي. يعني غنبداو مباشره بالتمارين، السلسله تلقاو في صندوق الوصف وغتلقاو حتى الريزومي صافي، باش ما تقولش ما درتيش معايا الكور ولا شي حاجه. الريزومي ها هو، يعني جمعت جميع داكشي، جميع لي تي ار ام اللي غادي نحتاجو بالنسبه لي سويت دو فونكسيون. راه تلقاه مسكاني مزيان في صندوق الوصف، عباره على جوج الورقات. غادي دير اول حاجه قبل ما تبدا معايا هاد الحصه، تهبط ليرو، اما يعني تخرجوا ولا تحطوا حداك اولا تكتبوا صافي. فهداك الشيء اللي فيه هو اللي غتحتاج بالنسبه للسويت دو فونكسيون. غادي نخدموا مزيان لي سويت دو فونكسيون باش نمشيو للكا بارتيكوليير ديال لي سويت دو فونكسيون اللي هي لي سيري دي فونكسيون. سويت دي فونكسيون الا بغينا نديرو واحد لانتروديكسيون عليها، كتكتب على الشكل اف ان دو اكس، مثلا هي x على بويسونس 1. مثلا تكون اف ان دو x كتساوي لنا اكسبونونسيال ديال x على بويسونس 1 زائد مثلا 1 صافي. كيتكتبوا على هذا الشكل. غير باش كيمتازوا هاد لي سويت كنقول انا سويت دي فونكسيون متتاليه الدوال، هي متتاليه وحده ولكن لمجموعه من الدوال. علاش؟ بوغ ان ايكالا 0 غتكون عندي اف 0 دو اكس، هذه فونكسيون. بوغ ان ايكالا 1 غتكون عندنا اف 1 دو اكس والى اخره. يعني على حساب داك الان هي سويت وحده، ولكن على حساب الان كتولي عندي واحد الفونكسيون يعني في شكل متغيره. بحال هنا في الحاله اف ان دو اكس كيفاش غتولي ليا اكس اس 0. شحال هي اكس اس 0؟ هي 1. في الحاله ديال ان كتساوي 1 غتولي لي اكس اس 1 اللي هي اكس. في الحاله ديال ان كتساوي 2 غتولي لي اف 2 ديال اكس اللي هي اكس او كاري. في الحاله ديال ان كتساوي 3 غتولي لنا اف 3 ديال اكس اللي هي اكس اس 3 صافي. مزيان. اذا هكا عندنا يعني سويت دي فونكسيون ديال مجموعه ديال لي فونكسيون. اذا حنا غادي نشوفوا جوج المفاهيم اللي مهمه بالنسبه لي سويت دي فونكسيون. اول مفهوم هو الكونفيرجون سامبل، وثاني مفهوم هو الكونفيرجون يونيفورم. مزيان. عندنا جوج ديال المفاهيم. اول مفهوم هو الكونفيرجون سامبل، وثاني مفهوم هو الكونفيرجون يونيفورم. بعدا نشوفوا شنو هو الكونفيرجون سامبل. الكونفيرجون سامبل فوقاش كتقول ان اف ان، حيت ان ان ابارتونون ان، كونفيرجون سامبلومون سي شنو ليميت كون ان تونفير بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس. هنا ركز حيت ان اكس راها فيكس. مزيان. ليميت كون ان تونفير بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس ايكال ا اف دو اكس، و اف دو اكس كتسمى بالفونكسيون ليميتي، ولا يعني هادو كاملين التسميات ديالها. التسميه الاولى الفونكسيون ليميتي، التسميه الثانيه لا ليميت سامبل. هادو هما الاسماء اللي عندها صافي. كتمشي كتحسب ليميت بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس، كتلقى عباره على واحد الفونكسيون اون فونكسيون دو اكس ان كتحيد، ما كتبقاش ان نهائيا. ممكن تكون كونستون، ممكن تكون الى اخره، مجموعه من الاشياء. هنا كنقول انها راه هي سامبلومون ساوات بلوس ولا موال لانفيني، راه ني با كونفيرجون سامبلومون صافي، راه ما راهاش كونفيرجون سامبلومون. ولا الا كانت ما عندهاش ليميت، هاد اف ان دو اكس ما عندهاش ليميت داك لانترفال، حيت هنا يشوف كونفيرج سامبلومون سور واحد لانترفال، ماشي في ار، ولا ماشي كنقولوا كونفيرج سامبلومون صافي، لا مهم علاش من انترفال صافي. سي والرمز ديال انها كونفيرج سامبلومون، اما كتكتب اف وكدير بحال هكا كونفيرج يعني كونفيرج سامبلومون يعني اف ان فيغ اف، اولا كتكتب على هذا الرمز اف ان فيغ اف. هنا كتعني انها كونفيرج سامبلومون. والكونفيرج يونيفورمون اجي نشوفوا شنو كتقول لنا الكونفيرجون. هذه بالنسبه للكونفيرجون سامبلومون كيفاش كنبرهنوا عليها. كيفاش كنبرهنوا ان الفونكسيون اف ان سويت دو فونكسيون اف ان دو اكس راه كونفيرجون سامبلومون. بالنسبه للكونفيرجون، حيت عندنا حنايا بالنسبه للريزومي غتكون بجوج المفاهيم، الكونفيرجون سامبل والكونفيرجون يونيفورم. اذا بالنسبه للكونفيرجون يونيفورم شنو كتمشي تبين؟ ان ليميت كون ان تونفير بلوس لانفيني ديال سوب د لا فالور ابسولي ديال اف ان دو اكس موان اف دو اكس مال هادي كتساوي 0.
اذا لا لقيت الليميت كون ان طونفيرس بلوس لانفيني سوب ديال لا فالور ابسوليت اف ان دو اكس موا اف دو اكس كتساوي زيرو. شوف هاد الكتابه ما تجيكش صعيبه ولا شي حاجه، راه ساهل. حنا غنشوفوا كيفاش كنخدموا. غيولي الكونفيرس سامبلومون الكونفيرج يونيفورمون شي حاجه اللي بسيطه بالنسبه لينا. كاين لي تيوريم، كاين تيوريم دو كونتينيتي، تيوريم دي ديريفابيليتي، كاين تيوريم ديال دانتيغرال، وكاين تيوريم صافي. هادو هما التيوريم اللي كاينين ثلاثه صافي. وهنا لاحظ معايا الا كانت اف ان كونفيرج يونيفورمومون مباشره كنقول بلي اف ان راه كونفيرج سامبلومون. علاش؟ حيت الا ما كانتش كونفيرج يونيفورمومون ما نقدرش نقول انها كونفيرج سامبل. الا ما كانتش كونفيرج سامبلومون ما نقدرش نقول انها كونفيرج يونيفورمومون. علاش؟ حيت في الكونفيرجون يونيفورم ضروري كنحتاج الكونفيرجون سامبل، حيت كنحتاج الفونكسيون اف دو اكس اللي كاينه. مزيان. اذا هذا يعني عباره على واحد الريزومي بسيط صافي على السويت دي فونكسيون. دابا نبداو التمرين الاول ديالنا. التمرين الاول اللي فيه 5 الامثله. 4 الامثله الاولى ما غنشوفوش فيهم الكونفيرجون يونيفورمومون، غادي نطيحوا في واحد الحالات خاصه اللي ما نقدروش ندرسوا الكونفيرجون يونيفورمومون، غتكون ني با كونفيرج يونيفورمومون. وفي المثال الخامس غادي نبدا معاك الكونفيرجون يونيفورمون. باش انطلاقا من التمارين اللي ماجيين في الحصص المقبله ان شاء الله غادي نبداو نشوفوا كيفاش كنديروا الكونفيرجون يونيفورمومون. كاين بنادم كيتلف في هذا السوب ديال لا فالور ابسولي ديال اف دو ان موا اف دو اكس، كيفاش برهن ان الليميت بلس لانفيني ديالو كتساوي زيرو. هذه هي اللي كيلقى بنادم معها تعقيدات. المهم كتمشي كتقلب على الماكس ديال واحد الفونكسيون اللي هي هاد الفونكسيون اللي هنا نداخل، كتقلب على الماكس وكدير مجموعه من الاشياء باش انت كدوز على هادي. مزيان. اذا حنا نشوفوا كيفاش كنديروا الكونفيرجون سامبلومون، كيفاش كنديروا الكونفيرجون يونيفورمومون. راه الكونفيرجون سامبل يونيفورم راه ما نقول لك ساهله، يعني خصك في الاول هاديك شويه معقده، يعني خصك ضروري تركز مع الحالات اللي عندك. بحال دابا حنا في التمرين رقم 1 عندنا اول وحده، يعني قال لك ايتيدي لا كونفيرجون سامبل اي لا كونفيرجون يونيفورم سور اي دي سويت دو فونكسيون سويفون. اذا بالنسبه لاول وحده عندنا لانترفال اي، يعني لانترفال اللي غندرسوا عليه هو ار بلس. ار بلس شنو هو؟ هو لانترفال 0 بلس لانفيني، يعني اكس كينتمي لهاد لانترفال. وعندنا اف ان دو اكس كتساوي لنا هي الاكسبونونسيال بناقص اكس على بويسونس ان. مزيان. اذا بالنسبه لنا خصنا نحسبوا الليميت بلس لانفيني ديال اف دو ان دو اكس، ولكن لاحظ معايا انا عندي اكس على بويسونس ان داخل. اكس على بويسونس ان عندها حالات ديالتها. علاش؟ ليميت بلس لانفيني ديال ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان عندها ثلاثه ديال الحالات. الحاله الثالثه ما غنديرهاش، غندير معاك غير جوج حيت هنا عندنا غير لانترفال 0 بلس لانفيني. فاذا كانت اكس كتنتمي لانترفال هنا بما انه كاينه 0 لانترفال 0 1، فراه هادي شحال كتساوي؟ هنا ندير شحال كتساوي ديريكت. هادي راه كتساوي لينا 0 الا كان اكس كينتمي للانترفال 0 1. مزيان. وكتساوي لينا واحد الا كان اكس كيساوي واحد. وكتساوي لينا بلس لانفيني الا كان اكس مالو كينتمي للانترفال هنا واحد خارج. مزيان. الا كان كينتمي للانترفال 1 بلس لانفيني بحيث ان واحد داخل. اذا هادو ثلاثه الحالات اللي كاينين غير في الانترفال 0 بلس لانفيني. مزيان. اذا غندرس على حساب هاد ثلاثه الحالات كاملين باش نقدر نحسب الليميت ديال اف دو ان. اذا هنايا عندنا ثلاثه الحالات. نبداو مثلا باول وحده. الا كان اكس كينتمي للانترفال 0 1، بما اننا خدامين على اي كامله اذا غنبدا بالحالات ديالتي كاملين. اذا هنا اول حاله سي اكس كينتمي للانترفال 0 1. شنو عندنا؟ عندنا الليميت بلس لانفينيت اكس على بويسونس ان شحال كتساوي؟ 0. يعني الليميت مباشره من هنا، يعني الليميت بلس لانفيني ديال اف ان اكس اش كتساوي لينا؟ هادي بلس لانفيني كتمشي للزيرو، وناقص واحد في 0 هو 0، اكس بوت 0 هو 1. اذا الا كانت اكس كتنتمي للانترفال 0 1 راه ليميت بلس لانفيني اكس على بويسونس ان ليميت بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس كتساوي 1. ثاني حاله سي اكس كينتمي للانترفال 1 بلس لانفيني. هنا الليميت بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان كتساوي بلس لانفيني.
هاد لانترفال 1 بلس لانفيني ليميت بلس لانفيني ديك على بويسونس ان كتساوي بلس لانفيني. يعني ليميت بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال غتساوي لينا؟ لاحظ معايا هنا باللي ليميت بلس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان شحال هي؟ هي بلس لانفيني مع ناقص واحد هي موال لانفيني، والليميت بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال يعني اكسبونونسيال موال لانفيني عامه شحال هي؟ هي زيرو. مزيان اكسبونونسيال موال لانفيني راه كنعرفوها زيرو. بقات لنا الحاله الثالثه والاخيره سي الا كان اكس كيساوي واحد، فهنا راه غتكون عندنا ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال واحد اس ان هي واحد. يعني ليميت بلس لانفيني اف ان دو اكس شحال غتساوي؟ هاد اكس اس ان ملي كيكون اكس كيساوي واحد هي واحد مع ناقص هي ناقص واحد، يعني غتساوي لنا الاكسبونونسيال ديال ناقص واحد ولا او اس ناقص واحد اللي هي واحد على او. اذا بالنسبه لي هنا دابا شنو لقيت؟ انه هاد لا فونكسيون اف ان هانتي عطاتني واحد زيرو و اكسبونونسيال ناقص واحد، ما عطاتنيش بلوس ولا موال لانفيني، اذا عطاتني قيم كينتميو لار، اذا هادي راه كونفيرجون سامبل. اذا بالنسبه لاف ان راه كونفيرجون سامبلوم صافي. اذا بالنسبه ليا دونك لا سويت دو فونكسيون اف ان مالها كونفيرج سامبلومون فيغ شنو الفونكسيون؟ داك الفونكسيون ليميتي ولا كنسميوها لا ليميت سامبل فيغ هاد لا فونكسيون vers la fonction f définie par fonction f كيفاش معرفها؟ f دو x. f دو x هي الليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال f ان دو x. اذا هنا هذه عندها ثلاثه الحالات حيت عندنا ثلاثه القيم. هاد f دو x شحال ساوات؟ واحد فوقاش سي الا كان x كينتمي للانترفال 0 1، وهاد f دو x ساوات 0 فوقاش سي اكس كينتمي لانترفال 1 بلس لانفيني، وفوقاش كتساوي الاكسبونونسيال ناقص واحد سي اكس ايكال 1. حيت هنا اكس ايكال 1 سي اكس ايكال 1. اذا هنايا لاحظ معايا باللي هاد الفونكسيون اف ان راها كونفيرج سامبلومون فيغ لا فونكسيون اف ديفيني بار اف دو اكس كتساوي هادشي على حساب الحالات اللي عندنا. ولا لاحظتي اف دو اكس راها كونستون، ولكن اف دو اكس مالها ديسكونتيني غير متصله حيت هي عباره على ليميت وكتساوي لنا مجموعه القيم يعني غير متصله في هاد الانترفال ار بلس صافي. ما متصلاش في ار بلس، كانت متصله في ار بلس كانت هادو كاملين خصهم يكونوا قيم وحده حيت حنا كنحسبوا الليميت بلس لانفينيت اف ان دو اكس. مزيان. اذا انا بالنسبه لي هنا الا جيت نضرب لا كونفيرجون يونيفورم غادي نقول لك سير شوف معايا الا كنتي كتبتي شوف معايا داك التيوريم دو كونتينيويتي. اش كتقول لي التيوريم دو كونتينيويتي؟ كتقول لك سوا لا فونكسيون اف ان دي فونكسيون كونتيني سور اي سي الا كانت اف ان كونفيرج يونيفورمومون سور اي الوغ اف هاد الفونكسيون اف اي كونتيني سور اي. يعني الا كانت هاد اف ماشي كونتيني سور اي راه مباشره كيمكن لي نستنتج ان لا فونكسيون دي لا سويت دي فونكسيون اف ان راها ني با كونفيرج يونيفورمومون صافي. راها ماشي كونفيرج يونيفورمومون. وحنا الاستنتاج اللي غادي نحطوه لهنا بالنسبه للكونفيرجون دابا درسنا الكونفيرجون سامبلومون، دابا نشوفوا الكونفيرجون يونيفورمومون. شنو هو الاستنتاج؟ بما انها ديسكونتيني مباشره غادي نقول ليه بلي هي كونفيرج يونيفورمومون. اذا هنايا بوغ لا كونفيرجون يونيفورم يعني راه ما ضامنيش هاد الكونفيرجون يونيفورم. بوغ لا convergent uniforme mal هذا الكونفيرجون يونيفورم elle n'est pas azurée راها ما مضموناش ولا راها غير مؤكده كار ان الفونكسيون اف ان هاد سويت دي فونكسيون اف ان كار هاد سويت دي فونكسيون اف ان كونتيني. لاحظتي معايا هاد سويت دي فونكسيون اف ان راها كونتيني سور لانترفال ار بلس صافي. كونتيني اي هاد
ليميت هاد ليميت سامبل ولا الفونكسيون ليميتي راها ديسكونتيني اي لا ليميت سامبل اي ديسكونتيني. مزيان، اذا هذا هو الاستنتاج. اذا بالنسبه للكونفيرجون يونيفورمومون راه هي غير مؤكده. علاش؟ حيت الفونكسيون اف ان راها كونتيني والفونكسيون ليميتي ولا لا ليميت سامبل راها ديسكونتيني. اذا ملي كتكون ديسكونتيني كتساوي مجموعه من الاشياء راه مباشره كنقول باللي الفونكسيون مالها راه هي ني با يونيفورم صافي، وكنعطي هذا الاستنتاج هذا. اذا بالنسبه لنا دابا ندوزو لثاني وحده عندنا بالنسبه للتمرين رقم 1. ثاني سويت دي فونكسيون. ثاني سويت دي فونكسيون عندنا لانترفال اي هو لانترفال 0 1 حيت ان اف ان دو اكس اش كتساوي لينا؟ هي 1 زائد اكس أس جوج ان زائد 1 على 1 زائد اكس أس جوج ان. مزيان، اذا هنا خصنا نحسبوا الليميت بلس لانفيني باش نشوف الكونفيرجون سامبل واش هي كونفيرجون سامبل ولا لا. اذا بالنسبه لي انا هنا الليميت الا حسبت ليميت بلس لانفيني شنو الحالات اللي عندي؟ ليميت بلس لانفيني هنا عندنا جوج ان زائد 1 يعني حتى هنا كاينه نفس البلان ديال قبيله، غير هي هنا كاينه في لانترفال 0 1 صافي. يعني خصني نخرج غير واحد، هذه في بلس لانفيني تولي تمشي لزيرو وهذه في بلس لانفيني تمشي لزيرو. اذا نجي نشوفوا الحالات صافي. هنا راه اصلا شوف راه باينه حتى واحد راه داخل، ولكن غنشوفوا حنا الحالات. سي لاحظ معايا سي اكس ابارسونو لانترفال 0 بحال قبيله راه ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس أس دوزان راه هي نفسها الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس دوزان أس دوزان بلس 1 كتساوي 0 ياك. يعني الليميت في بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس اش غتساوي ليا؟ هذه في بلس لانفيني كتمشي لزيرو وهذه في بلس لانفيني كتمشي لزيرو. 1 زائد 0 على 1 زائد 0 هي 1. اذا في الحاله ديال اكس كتساوي لينا في الحاله ديال اكس كتنتمي لانترفال 0 1 شنو راه الليميت في بلس لانفيني ديال اكس أس دوزان كتساوي الليميت في بلس لانفيني ديال اكس أس دوزان زائد 1 وكتساوي لينا 0. اذا الليميت في بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس راه كتساوي 1. الحاله الثانيه اللي عندنا هي ديال واحد. نشوفوا عاوتاني في واحد، غير هنا يمكن هنا راه كاينه ناقص واحد، هنا راه كاينه ناقص واحد. لانترفال اي هو ناقص واحد واحد صافي. مشى ليا مع داك الخامسه. لانترفال اي هو ناقص واحد واحد. اذا هنايا ملي كيدخل ناقص واحد واحد راه خصنا نعاودو الاستراتيجيه ديالنا، يعني ما ندخلوش غير زيرو. علاش؟ حيت هنا لاحظ معايا ما ندخلوش غير زيرو، حيت هنا لاحظ معايا باللي هاد اكس أس دوزان بلس لانفيني الا كان في بلس لانفيني كون ان طون فيغ بلس لانفيني كيساوي ليا زيرو. قبيله دوينا على ار بلس، دابا كندوي على لانترفال موان 1 كتساوي زيرو. سي الا كان اكس محصور ما بين ناقص واحد وواحد قطعا. يعني هنا الا كان اكس ما بين ناقص واحد وواحد راه اكس أس دوزان زائد واحد اكس أس دوزان كيمشيو لزيرو. مزيان، اذا هنايا سي اكس كينتمي لانترفال موان 1 شنو راه الليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال غتساوي ليا؟ هذه كتمشي لزيرو وهذه كتمشي لزيرو، واحد على واحد هي واحد. الحاله الثانيه سي الا كان اكس كيساوي لينا مثلا اما ناقص واحد ولا واحد، دير اللي بغيتي دابا كيساوي واحد، فراه ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال تساوي لينا؟ غتجي تعوض اكس بواحد. يعني هنا واحد أس جوج ان زائد واحد هو واحد، وهنا واحد أس دوزان هو واحد. إذا هنا واحد زائد واحد على واحد زائد واحد يعني جوج على جوج اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. هنا بقات لنا الحالة الأخيرة سي إلا كان إكس كيساوي ناقص واحد. فليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني، حيت هنايا كاينه ناقص واحد واحد ما داخلينش، إذا خصني ندخلهم باش نشوف هذا المجال. ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال اف ان دو اكس شحال كتساوي ليا الا كانت اكس كتساوي ناقص واحد؟ لاحظ معايا ناقص واحد أس جوج ان أس عدد زوجي هو واحد، وناقص واحد أس عدد فردي يعني جوج ان زائد واحد راه هو
ناقص واحد. تبقى هنا واحد زائد ناقص واحد أس دوز زائد واحد اللي هو ناقص واحد، واحد ناقص واحد، ولتحت واحد زائد جوج زائد ناقص واحد أس جوج ان، يعني واحد زائد واحد، واحد ناقص واحد على واحد زائد واحد هي زيرو على جوج، وزيرو على جوج شحال هي زيرو، والليميت في بلوس لانفينيت زيرو راه هو زيرو. مزيان. اذا هما هادو الحالات اللي عندنا. اذا بالنسبه لي انا هاد الفونكسيون هاد سويت دي فونكسيون اف ان مالها راه كونفيرس سامبلومون فيغ شمن فونكسيون فيغ فونكسيون اف اللي معرفه هنا واحد واحد. اذا حتى هنا يمكن لي ندخل واحد حيت حتى في واحد كتساوي واحد، اذا يمكن لي ندخل واحد هنا، يعني هنا دونك لا suite des fonctions Fn converge simplement vers la fonction limitée f définie par f de x égale شنو كتساوي لنا واحد فوقاش سي الا كان اكس كينتمي من انترفال. هنا ندخل هاد واحد، هنا ندخل واحد حتى في واحد كتساوي لنا ليميت واحد. اذا هنا في الانترفال موان 1 وكتساوي لنا زيرو سي اكس ايكال موان 1. ولا لاحظتي راه نفس البلان ديال تقبيله بالنسبه للكونفيرجون يونيفورموم. صافي بالنسبه للكونفيرجون يونيفورموم في الانترفال موان 1 راه نفس البلان. شنو يعني غير مضمونه؟ يعني pour la convergence uniformément elle n'est pas assurée car les fonctions fn مالهم هاد les fonctions fn راهما continues et هاد لا ليميت سامبل اللي هي f دو x راه هي ديسكونتيني. صافي. اذا بالنسبه لنا الكونفيرجون يونيفورمومون راه ما كاينش. دابا ندوزو للثالثه. الثالثه هي الكوسينوس ديال ان اكس في الانترفال موان 1 ثلاثة. عندنا الانترفال هو موان 1 نشوف الوقت. المهم مازال في الانترفال موان 1 عندنا اف ان دو اكس كتساوي لنا كوسينوس ان اكس. مزيان. اذا بالنسبه لي انا هنا لاحظ معايا الحالات اللي عندي هنا كاينه حاله وحده فين نقدر نحسب الليميت الا كانت اكس كتساوي زيرو، حيت كوسينوس ديال ان زيرو هي كوسينوس زيرو اللي هي واحد. اذا هنايا هذه هي فين نقدر نحسب انايا، فين نقدر نحسب الليميت. اذا هنايا بور اكس ايكال زيرو شنو عندنا؟ اون ا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس كوسينوس ان في زيرو هي كوسينوس زيرو اللي هي واحد، يعني الليميت ديال واحد راه هي واحد. وهذه الحاله الوحيده اللي نقدر نحسب الليميت. يعني بوندون انه في اي يعني في جميع النقاط اللي كاينين في الانترفال من غير زيرو ما نقدرش نحسب الليميت. يعني بوندون بور لي زوتر فالور ديال هاد لانترفال اي، يعني في جميع، يعني الحاله الوحيده اللي نقدر نحسب فيها الليميت هي الا كانت اكس كتساوي زيرو. يعني بالنسبه للحالات الثانيين في هاد لانترفال اي راه ما نقدرش نحسب الليميت. يعني دون لانترفال هنا اي هما يعطيوه لينا هو موان 1، يعني بور دون اوتر فالور دون لانترفال. شنو هو الانترفال اللي يكون عندنا؟ موان 1 زيرو، بحيث ان زيرو خارج، حيت زيرو قدرنا نحسبو فيه الليميت. هنا زيرو واحد، هنا حتى واحد داخل. هذا هو الانترفال خرج منه غير زيرو، حيت زيرو هي اللي قدرنا نحسبو فيها الليميت. شنو في هذا الانترفال هذا؟ راه الكوسينوس ان اكس نادمي با une limite quand n vers plus l'infini. حيت الكوسينوس ديال ان اكس راه ما كتقبلش واحد الليميت
مين كيكون ان طون فيغ بلوس لانفيني. اذا بما انها ما كتقبلش واحد الليميت في هذا الانترفال هذا كامل كتقبل غير زيرو، اذا هي راه ماشي كونفيرجون سامبلومون. هنا الوغ اف ان هاد سويت دي فونكسيون اف ان نو كونفيرج با سامبلومون. صافي. اذا هذه راه نو كونفيرج با سامبلومون حيت كتقبل ليميت غير في حاله وحيده الا كان اكس كيساوي زيرو، اما في باقي النقط في الانترفال موان زان راه كوسينوس ان اكس راه ما كتقبلش ليميت في بلوس لانفيني. اذا دابا هنا شنو غندير؟ عادي نوقف هنا حيت الوقت يمكن وصل 25 دقيقه ولا اكثر، وصل 25 دقيقه. بقاو لينا جوج ديال الاسئله 4 و5. 5 قلنا راه فيه الكونفيرجون يونيفورمومون، غنبداو تبان لنا الرؤيه كيفاش كنديروا من داك السو وكيفاش كنخدموا، وربعه باش نكملوا هادشي اللي درنا اليوم. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها 4 و5 باش نكملوا التمرين رقم 1 بالنسبه لي سويت دي فونكسيون.